إن طائر اللقلاق الأبيض هو منظر مألوف في بولونيا، وهو محبوب جدا. يضع الناس أشياء مختلفة على سطوحهم لجذب هذه الطيور، وربع لقالق العالم تأتي وتعشش في البلاد. تأتي الأبنية القديمة في مقدمة الأمكنة التي تفضلها اللقالق، حيث تعشش بأعداد كبيرة، وأحد الأسباب هو أن اللقالق تتزاوج مع الشريك نفسه سنة بعد سنة وتتشارك المكان نفسه. إن طائر اللقلاق هو جزء من الحياة البولونية، ويأخذ حيزا كبيرا في القصص الشعبية. مع توقع ولادة الفراخ، فإن اللقلاق هو من الطيور القليلة التي لا تصدر أصواتا. بشكلها اللافت وعادتها في أن تعشش في الأماكن المفتوحة، فهي تعتمد على حاسة النظر لتعرف بعضها إلى بعض، ومع حركة مميزة للرأس يمكنها التعرف إلى شريكها العائد إلى العش. تحتاج طيور اللقلاق لتعرف بعضها إلى بعض، لأنها تعود إلى الشريك نفسه سنة بعد سنة، وهذا الإعلان يقوي الرابط فيما بينهما إذا أرادا أن يكونا والدين ناجحين. إن تربية الصغار ليست سهلة، وتتطلب جهود الأبوين لجمع الطعام ل3 أو 4 فراخ تولد كل سنة، وهي تأكل كل شيء بدءا من الديدان وصولا إلى القوارض الصغيرة. تبقى لقالق لوفنشتاين 6 أشهر. مبان قليلة في بولونيا تستضيف هذا العدد من الأزواج، وسمعتها تجعل منها ضيوفا مرحبا بها. مع حلول شهر آب تصبح فراخ اللقالق ناضجة تقريبا، وتستقل عن أهلها، وتحاول القيام بمهمات فردية، وتسترخي بعد القيام بعمل جيد.